السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا الدرس ديالنا وغادي نخدموا تاني على واحد لو جو اللي الاغلبيه فيكم ديجا لعب بيه، ولكن بطريقه مختلفه. الو هاد لو جو هذا هو عباره عن واحد لاشرني، يعني واحد الدويده كتغطى، يعني كتاكل بعض النباتات، وهاد النباتات كيبانو كيختلفوا كل مره. ملي كتضغط على شي نبات كتمشي ليه ديك الدويده وكتاكلو، وملي كتاكلو كيكبر الحجم ديالها. نجربوا نشوفوا كيفاش غادي يجي هاد لو جو. دونك عندنا الدويده والنباتات هنايا كيختفيو وكيمشيو وكيجيو. ملي كتضغط على شي نبات كتمشي ليه ديك الدوده وكيكبر الحجم ديالها، وهاد النبات ثلاثه راه حتى كيتحركوا وكيبقاو يمشيو ويجيو. دونك شوفوا معايا، ملي كتضغط على النبات كيتزاد الحجم ديال الدويده. دونك ها هي ولات بواحد الحجم كبير. غادي نحاول ندير واحد البروغرام بحال هذا. باش نديروه غادي نرجع للبارتي ديال البروغرام. الوغ شنو عندنا؟ غادي نبداو بالنباتات. النباتات قلنا بانهم كيمشيو ويجيو في لاسين، وفي نفس الوقت كيختفيو وكيبانوا في لاسين ديالنا. الوغ دي كيمشيو ويجيو راه ديجا درنا شحال من مره في جميع لي بروغرام، هي انها كيمشي كنديروا واحد غابيت، سواء كنديروا 50 ولا 10 ولا شحال ما بغيتي، ولا كنديروا غابيت بور توجور، راه كاينه في لي كونترول. دونك كاينه عندنا غابيت 10 غابيت 20 رقم 10 كدير فيه العدد اللي بغيتي، ولا كدير بور توجور. الوغ هنا كيبان لي 50 راه كافيه. من بعد كتجي كدير بوجي دو 20 با. علاش درت 20؟ باش تسرع شويه الوتيره ديال التحرك ديال دوك النباتات. rebondir sur le bord est atteint، يعني كيمشي حتى للحاشيه عاود يرجع. définir le style de rotation، هذا باش ما يرجعش لنا مقلوب. ومن بعد كنديرو مونطري كيتسنى 1 سكوند، وعاود كنديرو كاشي كنتسناو 1 سكوند وهو غادي كيعاود نفس العمليه. دونك هادشي فيما يخص البلوك ديال لي بلوك دانستركسيون ديال النباتات. الوغ هاد النباتات راهم دي لوتان كنجيبوهم كما كنديرو بالنسبه للشخصيه، كدير بلوس الفوق. كنمشيو عند لي بلانت. هنا كاين بزاف ديال لي بلانت كتختاروا النباتات اللي يعجبوكم وكتلعبوا بهم. الوغ من بعد ها هو بالنسبه للبروغرام. لوrsque جو كليك سور لو درابو فار كيمكننا باش نحركوا دوك النباتات في لاسين. وعندنا هاد كون سيت اوبجي كليكي، يعني ملي كنكليكي على لوبجي خاص نصيفط واحد الميساج لديك الدويده باش تعرف بانه تكليكا داك اللوبجي، ولا باش تعرف بالضبط فين كاين. نمشيو دابا نشوفوا النباتات الاخرى. النباتات الاخرى تقريبا بحال نفس الشيء اللي درناه هنايا في النبات الاول غادي نديرو في النبات الثاني والنبات الثالث. اللي مختلف فيهم هو هاد كون سيت اوبجي كليكي. الوغ النبات الاول غادي نديرو ميساج 1، النبات الثاني نديرو ميساج 2، والنبات الثالث غادي نديرو ميساج 3. هاد لي ميساج كيفاش كنديروهم؟ كتضغط على السميه ديال الميساج وكدير نوفو ميساج وكتكتب اوكي مزيان. دونك هادشي ما يخص لي بلانت. غادي ندوزو للنبات الدويده ديالنا. الوغ الدويده في البروغرام ديالها الاساسي، يعني لوrsque جو كليك سور لو درابو فير غادي نكتب واحد السطر اللي هو ريغلي لا تاي ا 50%. علاش؟ يعني غادي الحجم ديال ديك الدوده غادي يكون 50% في البدايه، وهي غاديه وكتزيد في الحجم ديالها. علاش درت انا 50% في البدايه؟ لاني ما درتش 50% في البدايه ملي غادي نعاود ندير لو جو غادي نلقى ديجا راه بالحجم كبير، يعني كل مره خاصني نمشي لي بارامتر ونقص الحجم ديالها. الو علاش لا نديرو هنايا ديريكتومون في البروغرام ديالنا ريغلي لا تاي ا 50%. ندوزو لحاجه اخرى. lorsque je reçois message 1 aller à grasse 15. شنو هي grasse 15؟ grasse 15 هي النبته الثالثه اللي عندي، هذه هي grasse 15. هاتي انت غادي دير السميه ديال النبته ديالك، كل واحد شنو اللي ممكن ديروا اي نبته تعجبوكم. شونجي لا تاي دو 10، لا تاي ديال هادي. دونك هاد الدوده هادي غادي تزيد بلا تاي 10، يعني غادي تكبر ب 10 ديال واحد المعيار. lorsque je reçois message 2 ديال النبته هادي، ديال هاد النبته هادي الثانيه ولا الثالثه ولا شنو الثانيه. دونك هاد النبته هادي كتصيفط لنا ميساج 1 للدوده. دونك lorsque je reçois le message 2
الي اغراس 13. غراس 13 هي هذه اللي قلت لكم. ونفس الوقت راه كتبدل الحجم ديال الدوده، يعني شونجي لا طاي ديال الدوده ب10 كتزيد ليها لا طاي. واخر حاجه لوسكو جو ريسوا ميساج 3 يعني ديال النبته الاخيره ديال هذه، اشنو غادي يوقع؟ غادي تحرك ديك الدوده للبلاصه فين كاينه ديك النبته، وغادي تبدل لا طاي ديالها ب10، يعني غادي تكبر بلا طاي 10. نعاود نرجعوا للسين نديرو ان اوتر ايسي. ندير بلاي. شوفوا هنايا الحجم ديالها كبير، ملي غادي ندير بلاي يعني غادي ندير الدرابو فا كيعاود يرجع الحجم ديالها يكون صغير. كتكليكي على النباتات والحجم ديالها كيكبر. دونك هادشي اللي كاين. جربوا هاد التمرين هذا وتبارطاجيو معنا الانجازات ديالكم.